الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخوان مولي السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كاملين نتوما وليداتكم وطيراتكم. كالعادة معكم أخوكم أبو البراء المسفيوي مسدد اللوفت. تبارك الله على الإخوان كاملين. قبل ما نبداو راه كنا قلنا أن كاينة مسابقة ديال الناس ديال صحاب الحمام باش يربحوا واحد نانو طوليامين، والناس ديال الطيور دايرين ليهم هاد سورانغ بالعمارات ديالها. دونك لان داكشي ما كانش واضح الاخوان من ناحيه كيفاش نشارك وكيفاش ندير وكيفاش نقاد اموري باش نشارك. المهم هاد الفيديو اللي تنصور فيه دابا راه هو اللي خاصكم تحطوا فيه لي كومونتير. صحاب الحمام يحطوا الكومونتير ويزيدوا قدامها، يحطوا اللي يحطوا، من الاحسن يحطوا المدينه ديالهم ويزيدوا يا مولوع ديال الحمام، وصحاب الطيور يحطوا السميه ديال المدينه ديالهم ويحطوا انهم مواليع ديال الطيور. دونك في اخر الفيديو ان شاء الله راه نوريكم راه ما نديروش غير نانو طوليامين، دونك كنحاولوا نزيدوا شي جوج ولا ثلاثه البرودويات. والناس ديال الطيور راه ما نديروش لهم فقط غير السورانغ، ندير لهم السورانغ زائد جوج ولا ثلاثه البرودويات. دونك ان شاء الله حتى لاخر الفيديو بغيت نوريكم راه كما تعرفوا حنا تنخدموا اون بري كوموند. دونك هذه راه كوموند جات اليوم، جات البارح ديال بلجيكا دوير، اللي حتى هي ما نحلها حتى نحيد بعدا لي كوموند اللي عندي. انا نوريكم الاخوان قبل ما نبداو في الفيديو يقدر يكون طويل. دونك انا لانه جوني الكوموند نهار السبت ونهار الاحد جوني لي كوموند، دونك خصني نحيدهم بعدا اللي نديرو الستوك ديالنا اللي كاين للناس اللي باغا تقدا. لان الارسال ان شاء الله نهار الاربعاء ولا نهار الخميس راه دخلنا شي بياسات ديال الافي فورم حتى تشوفوهم معنا ان شاء الله. غير بيدوات جوج لتر ونص وبروتين بيرفورم. المهم ما علينا، حنا دابا باش نبداو ديجا بهداك الشيء اللي مقدينو الناس عندنا اللي خاصو يخرج. دونك يا بسم الله كاينه لو فير دو بيير، لو فير دو بيير ديال اورو فارما او 50 كبيره. هذا واحد السيد، هاد السلعه ان شاء الله يمشي لفرنسا ولكن راه غادي لتونس. السيدوكول ديجا كنا محيدين ليه جوج. دونك السيدوكول ديال بروكامب، دونك السيدوكول بروكامب راه هنا فين تنحطو، راه كيما وريتكم شحال هادي تنحطو المسائل اللي نبيعو واللي لي كوموند باقي ما كملوش. دونك هذا بيفير دو بيير لا علاقه بالسيد التونسي اللي يكون يشوف فينا ويسحب لي ديالو. ديجيست والميدوكس. دونك الديجيست راك شفتو ديك النهار كنا دخلنا ثلاثه ديال الميدوكس راه بقى غير ما بقى والو، والديجيست دخلنا واحد راه هو حتى هو كتب ليه الله اللي يديه. دونك هاد المسائل غادي ان شاء الله عند السيد اللي في تونس، ولكن غيديهم لي واحد السيد هنا من فرنسا. هذا غادينا معاه طوليزول كويك اكسترا انرجي. دونك طوليزول راه كنا اخر مره دخلنا تقريبا السلعه ديال طوليسان دخلنا منها تقريبا 50 5 البياسات في الحاجه. قلنا طوليسول كويك و اكسترا انرجي. الكويك ها هو هادشي حتى هو ديجا راه محيد، ولكن مبغيناش نوريو لان مبغيناش نبدا علينا الصداع في مساله لي زونتيبيوتيك نتوما عارفين و اكسترا انرجي. دونك هذا حتى هو لا كوموند ديالو كملات خاصو يجي يديها ان شاء الله. كاين اخر بروباك 1000 سي ام كا. دونك بروباك 1000 يا بسم الله حتى هو السي ام كا السماكات ويا السماكه. بروباك 1000 سي ام كا والاو 200. المهم ما علينا. والاخر باغي بروباك 1000 وجوج انديفيديال باور. كدور كاملين الناس ديال العصبه عندنا، الناس ديال العصبه انديفيديال باور. باغي جوج يا بسم الله. الله يسخر لمولاهم، الله يسخر لينا. اللي واحد يمينول خصنا نجيب ليه صاك اخر. واحد ايمينول باش نزيد شي واحد اللور زعما شنو هو هذا واحد ايمينول. مكرهناش نجيبو شي واحد من اللور خاطر يبان لي هذا ماشي ايمينول.
داروني نردو في إيمينول، داروني نردو. وشنو أخر؟ وبايتري، يعني البايتري راه كنا دخلنا 6 مشاو 5، دابا مشى 1 عاوتاني زدنا 1. إلا كان باغي شي واحد حتى هو البايتري 10%. دونك هذا ما كان. دابا خصني نبدا ناتاكي. اتاكي واحد الكوموند اللي هي فيها مشكل. هاد الابيكوكس خليه شريفيت نورمالمون مليون. دونك كوموند اللي غادي نتحنسر فيها مزيان فين هو ستيلو. واحد ايمينول، تيبان لي ايمينول ضرابني تران. واحد ايمينول هنايا، واحد اكسترا انرجي، واحد اكسترا انرجي. دوزتو 300، دوزتو 300. يا بسم الله. هنايا دوزتو 600 مليم باغي 2. كنديرو هادي حتى ننظمو من بعد. دونك هذا راه باغي 2 عندك طيح. حطي واحد هنا والثاني. سي دوك ولا ما هزيناش السيد. شتي كان باغي 3، راه بدا 3. المهم حنا كما تتعرفوا راه ديما تنعاودو نراجعو شنو تنحطو شنو تنحطوش. الا جات بنادم كوموندي وتصيفط ليه اون بارتي ديال الكوموند ديالو، خصوصا الا كانت كاينه. الا ما كانتش كاينه ما كاينش كيف دير ليه. ابيكوكس ما كاينش. طولي يمين بلي كاين واحد. طولي يمين الاخوان. الواحد اللي بقى دخلنا 3 الكراطن. السلاك راه مبقى حتى شي حاجه. الله ينس السلاك. دونك طولي يمين. الورم شو مكتوب عليه؟ يا بسم الله. امينو فورت. شحال بغيتي من امينو فورت؟ خصني حتى نتاكد. امينو فورت مع العلم وفيتاتونيك راه مبقاوش تيديروهم طوليسان. حنا راه كما تتعرفوا نهار سكرنا الخبار كنا شدينا 2 كراطن. شدينا 2 كراطن. هذاك انت ضربك تران باغي طوليزول. هذه كامله كوموند وحده فيها 3 الناس. بلا ما نقول لكم شكون اللي فيها. ايمينول باقي شي واحد. باقي لك واحد اوليدي الاخر. ايوا ايمينول طوليزول اكسترا انرجي. يمكن حتى هو الاخر. لا باقي واحد اخر. اكسترا انرجي جولدن اوميجا. سبحان الله. جولدن اوميجا. الريكيب فورت على ما اظن باقي. باقي واحد. ممكن نحطوني هنا ونكوشيو عليها. دوزتو 300. دوزتو 300. لوفير اكسترا فين. لوفير يا بسم الله. لوفير اكسترا فين. بي اش كونترول. كنا دخلنا من 5. هادو تيبان لي راه هادو كاملين غيكونوا مضوبلين.
والاخر ما عنديش. دونك باغي 7 ديال الطوليامين، فانا نجبدهم ليك اخونا. 2 ديال الطوليزول باقي واحد. سي بيزار ان الاخر ما باغيش طوليزول. صافي هي هاديك. دونك هذا غير واحد. يمينول باغي 4 ومن نجبدهم لك. شنو هو هذا اللي بقى هنا؟ الكتروليت بالونس. الكتروليت بالونس والاخر شنو؟ الكتروليت بالونس. انه السلاك باقي 4. اكسترا انرجي 6. اكسترا انرجي وقد وحده صديقي. شندير لك انا بوحده؟ شندير بها؟ شنو التاريخ؟ التاريخ مبغاش يبان. اكسترا انرجي 2024. عطينيها وحده. جولدن اوميغا 4. ايوا ديهم كاملين وعند الوقت صلاتي. جولدن اوميغا نحطوها هنايا. جولدن اوميغا تحنسرنا. الحمد لله هذا هو حال البيع والشراء، ما كاينش كيف نديرو. والحمد لله بعد اللي هزو لينا على الدقه ديال اللي كرينا في المغرب. نوقعو كما تتعرفوا كنا خرجنا ستوك بنص الثمن. ريكيب فورت. ريكيب فورت بقى وحده. دوستو باغي 2 هما اللي بقاو. نحطو ليه حتى هو هنايا. سحب ليا شي اكسترا انرجي مخبيه تما. دوستو اكسترا فين وحده. اكسترا فين حتى هو بحال الاخر. بي اش كونترول. استغفر الله بدك تطيح. هذا ما عنديش. وليتاتونيك يمكن باقيين 3. شنو نديرو ليه؟ شوف جالسه مخبيه لينا هنايا. تقطيره ديال قميله ايفيرميكتين نهضروا فيها عليها من بعد. وهذا ديال الدوش ما عنديش. دونك على ما اظن انتهينا. دونك قلت لكم راه الفيديو غادي يطول. برودويات اللي باقيين الاخوان اكسترا فيتاليتي. راه ديال شكون اللي كان باغي لو فيلاك؟ والله عقلت انا لو فيلاك. شكون اللي كان باغيها؟ يكون شي واحد في الانترنت. تفكرت بعدا في الانترنت كاين واحد السيد باغي 2 ديال نانو طوليامين. حيدهم ليهم هما. باقي كاع ما درت هذوك ديال الانترنت. شنو كاين عاوتاني في الانترنت؟ كاين فورس 13. كاين فورس 13 والفورس 12. نخليهم ماشي مشكل تنعاودو. باقي ما درتش هذوك ديال الانترنت. باقي لي غير هذاك ديال الشطونيامين. المهم هنايا راه كاين البارا كونترول بوست. البارا كونترول بوست ديال بلجيكا دو ويرد. المشكله ما كاينش فين نحطو برودويات ديال بلجيكا دو ويرد. بالغابيون راه باقي يلاه جاي من عند بلجيكا دو ويرد. هذا بين قوسين
نجي كدويرد بالغازول ايترو، يعني هيدا غنحطوه هنا ونهزو هاد الايترو ديجا اللي كان عندنا. نضرب غير واحد السيد تنقولو كان عندنا يقول لك بنادم راه قرب يوفى ولا شي حاجه. 24 شهر 8 نحيدوه انه مبيوع. الناس ديال الله اكبر، الناس ديال الطيور بيرغال ليك فيتامين او. بالغازون السيترو لانه مبقاتش عندنا، باقي سخون من عند بلجيكا دوير. شوف عندنا هذا الاخوان راه فيه جوج لي زيتيكات. المهم 2023 راه فيه جوج لي زيتيكات تحل هنايا. المهم راه دايرين ليك هادي باش تحيدها، المهم راه واصله مقطعه. بلقى بيوفيت 100 مليم، فين نحطوه؟ بلقى بيوفيت 100 مليم. هذا تكون سوبر فيت، حطوه هنايا كاينين جوج. سوبر فيت اخرى هنايا على ما اظن باقي جوج ديال الديناميت، جوج ديال الديناميت. دونك فين خليناه؟ قلنا راه كاين الاكسترا انرجي، اكسترا فيتاليتي، ريا فيتال، لوفر دو بيير اكسترا فين، لوفيلاك بدلو الموديل ديالها. باقي الانديفيديوال باور، باقي لوفيلاك عاوتاني مع وحده ديال اكسترا فين. الكويك باقي فيه جوج، نيو اوكسيجين 4، البي كومبلكس باقي ب5، ملتي فيتامين سي بقاو 3، في اش كونترول هو اللي بقى، نانوتوليامين. نانوتوليامين ديجا نحيدو واحد المسابقه. الكتروليت بالونس راه باقي 4، الدوش باقيين 4، دوستو 200 غرام باقي 4، باقيين 5. واحد راه فين مخبي ليه 600 غرام باقي 4. الدوستو روبودينو باقيين جوج. علاش نوريو لاضات دابا ديال كل واحد؟ فين لاضات؟ بقاو عاوتاني بقات لينا باش نلقاو لاضات السلاك. انا مبقاش نشوف مزيان فين كاين لاضات. 2023 الدوستو 500 غرام، بروباك ميل وبروباك انرجي. في هادشي تنعاود نبدلو ان شاء الله، نحط كل حاجه بلاصتها. الدكتور بروكان براباقي كاربو باور، يوزنا بالباطا، اوميغا 3 ليسيتين، اكتيفيس ايسن، سي ام كا. سي ام كا هذا هو غنبيوع. بقى واحد الليفير ديال بالوما تما. في الافي فورم راه عندنا الالتيميت 11 في واحد، الفيتا فلايت، كالسي فورم، دي ام جي، الكترو فورم، التيميت نص سيترو، وكاين التيميت جوج يترو نص. اللي كاين باقي واحد ديال فورس 13، واحد ديال فورس 12، هما اللي بقاو. شي الاخر نبيوع. افي جولد ادفانسد، ميكو فارمسيا، هادشي اللي باقي. فرون فريد ار او 200، ايمينو بوستر، توب فيت، بافي فاك، الموم، رو 200 قلنا يمكن، الكروتر، الكروب ميلك، الكا بلوس كا بروتيين، افي ميسين فورت.
دوش انرجي اويل والبي تي امين فورت، مع العلم ان راه باقا كوليه ان شاء الله، راه عاد قربت تجي حتى هي ديال رونفريد. شنو بقى لينا دابا؟ ندوزو لصحاب الطيور. صحاب الطيور كاين الكولور ريد 100 غرام و 300 غرام، فيتامين او زائد سيلينيوم، كاين واحد فيغا وواحد بيتاكول. في الرونفريد راه نسيت الكارني سبيدو الايسوكول. دونك بيتاكول و الفيغا، فيتامين او سيلينيوم، كولور ريد 100 غرام و 300 غرام. استغفر الله، طابرنيل ادي 3 او كبيره، توتال كبيره، والاونتي ستريس صغيره. جرين فيت راه باقي غير هذا، راه كنت وريتكم ديك النهار التصاور جا واحد السيد داهم كاملين، خلى ليا غير هذا ابا سبرينت. في النيكتون عندنا كما قلت لكم راه باقي واحد بايتريل، باقي تيكاكا اللي هذيك مشات لان باقي ناقصني كرتون ستارت. ديك الثانيه نحيدوها. ونسينا ما قلناش بروتين بيرفورم ديال الافي فورم. دونك باقي كونجي او اس بي بلس بانتاكوكس كوكسيتريكو وفايتريل والتقطيره ديال ديال الفاش. نيكتون بي كومبلكس، الاس الاو الار بيتا، الكيو الار، الاو كبيره، الفلاي، الريد بيتا، والكالسيوم بلس، والبيوتيك بيرد. البيوتيك بيرد كاع الصغار مشاو عندنا، بقات غير هادي. انا كانوا عندنا 3. البريد ماكس راه ما قلناش، راه كاين هو الوايت في نص كيلو، وفي اسفي راه كاين الكيلو. اللي عندنا الكريد تما ديال اورنيطاليا والاورلوكس ديال الطويرات. في ناتورال هادو نورمالمون راه مبيوعين. دونك باقي الفيتامينيرال، الفيتامينور، الالكتروليت 750 غرام، والالكتروليت ساشيات مع الناتورالين حتى هي على ما اظن مبيوعه. هذاك الناتورالي راه باقي ناقص 4 للسيد، وهذا ناقص ليه واحد. اورو فارما راه كاين فورميكس بلس، نيتريبيرد 250 غرام والكبيره، جلوكوز الكانتاكس 500 غرام، بي بور 14 زيت، ديكسترو والاومنيفورم، لو تي، ايربولان، اورو ديجيست صحاب الطيور، كالسيليكس، كانتو، ميتافيت ليكيد، فيرتيفيت الصغيره والكانتاكس الصغيره، الاومنيفيت، الفيرتيفيت، بروبيزيم البكتيريا النافعه، الميتافيت والكانتاكس ديال 150 غرام، الميتافيت 200 غرام. باقي الافيكول بقاو منو غير 2، راه كانوا 7. الزيت ديال الثومه، سوبرابيلس والنو بيك. هذا راه حتى هو بحال الافانتين اللي بغا يتيستيه. اللي بقات الباطي هاد الباطي الاخوان راه يمكن نديرو شي وحده. المهم حتى الاخر ونحطو نهضرو على البرودويات اللي ديال الربح. باقي الباطي صفر احمر، وباقي الميلونج ديال الموقنين كناري ومونطاران، الصباع الكبار باش تتصاوب العش، وباقي الميلونج عاوتاني. المهم هادشي ما نهضروش فيه، راه باقي هاد البانيه وكلشي. المهم علينا باش نرجعو غير المسابقه ديالنا الاخوان. المسابقه ديالنا الناس ديال الطيور دونك غادي ياخدو نانو طوليامين، كاين الربح. نزيدوهم بروباك ميل، نانو طوليامين، بروباك ميل. شنو اخر وماذا ايضا؟ ميزاسيد اميني ديال بي اش بي اللي تخدم بها جوستوني. دونك هادو 3 البرودويات. الناس اللي باغيين يشاركوا معنا في المسابقه توصل حتى لعندكم على حسابكم، من اسفل للدار عندكم على حسابكم. دونك يا نحطوا عليكم مع الكار او مع شي طاكسي او مع البوسطه. المهم حنايا من هنا لاسفين نصيفطوهم لكم على حسابنا. غتلقاو الشروط ديال المسابقه في اول كومونتير. قلنا خلي تعليق فيه المدينه واش انت مولوع ديال الطيور ولا حمام، ولكن غنزيدو عاوتاني نزيدو حاجه اخرى.
نقدروا كاع نزيدوكم الاخوان باش ما يبقاش فيكم الحال نيو اوكسيجين. دونك 4 برودويات: نانوتوليامين، لي زاسيد اميني، بروباكميل، والنيو اوكسيجين. دونك هادو لصحاب الطيور اللي باغي يشارك في المسابقه، راه مولوع عنده هاد 4 برودويات. الناس ديال الطيور دونك راه كنا هضرنا على باقي لي زاكسيسوار. قلت لك ما عندناش الوقت لان كاين تقريبا 25 دقيقه. الناس ديال الطيور دونك راه كاين السورانغ بالعماره ديالها بالبوشيطه ديالها. وماذا سنضيف ايضا؟ الناس ديال الطيور باقي سخون، يلا شتو حليناه. دونك الناس ديال الطيور عندهم الفيتامين او ديال بلجيكا دويرد مع البوشيطه مع نيكتون اس وبراكا. ولا نزيدو شي حاجه اخرى مع النيكتون اس؟ شنو اخرى عاوتاني نقدروا نربحوكم؟ ندير لكم كانطاكس صغيره مع كانطاكس صغيره. هانتوما الناس ديال دونك الناس ديال الحمام بروباكميل، لي زاسيد اميني ديال بي اش بي، نيو اوكسيجين، نانوتوليامين. والناس ديال الطيور كانطاكس، نيكتون اس، بيرغارليك، فيتامين او، والسورانك بالبوشيطه. المهم كما قلت لكم انا نخلي لكم ان شاء الله في اول كومونتير غادي تشوفوا ان شاء الله القوانين ديال المشاركه بالضبط بالتفاصيل، لان غنزيدوا شي حاجه اخرى. المهم ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، الله يرحم بالوالدين. انا راه ان شاء الله الارسال الاربعاء ولا الخميس. دونك اللي كان باغي شي حاجه للاداء قبل الارسال وما تنصيفطوش اللي ما مخلصش. اللي باغي شي حاجه دونك خاصو يقضي الغرض كالعاده. المهم نتوما راه الهضره في راسكم. اللي باغي شي حاجه خاصو يقضي الغرض قبل من الاربعاء، يعني مع الثلاث بالليل يكون قاضي الغرض ان شاء الله باش نصيفطوا ليه حنا الاربعاء او الخميس. الناس اللي فات منها تقدات وتتسنى في السلعه راه دخلات. دونك حاولوا تجيو تهضروا معايا ان شاء الله في الواتساب، الله يرحم بالوالدين، باش نقضوا الغرض، لان كاين بزاف ديال الناس وانا ما عنديش الوقت. دونك الله يرحم بالوالدين، والله يرحم بالوالدين. حاولوا دوزوا عندنا ان شاء الله الواتساب باش نفضيو السلعه اللي كاينه. هذا ما كان. حاولوا تفرجوا في الفيديو كامل، بارطاجيو الفيديو. تبارك الله عليكم، الله يسخر الامور. السلام عليكم.